ما تقوليش هذيك الجيبه للبيع. Yes. تاع جبال. تمشي معايا طيب؟ لا هذه نمشي نسوقوا في الواد. تمشي معايا؟ نروح نثيقك. ال moto ما نركبش، عندي نص عمر بغيت نعيش. ها les poubelles اللي قلنا عليهم، ها الدخان اللي يتكيف وين يطفيه. يلا لا حول ولا قوة بالله. هذه يسوقوا بها في الجبال. هذه راه كي ال golf-car، بحال ال golf-car. شكرا. شوف les fauteuils شحال شابين، هذول يقعدوا فيهم الناس ماشي للبيع. ال fauteuil زيد حداه ال cheminée déjà شعلوها. والله لا جلسه شابه. ايه دايرينها تاع كوبوي، كيما قالش هذا كوبوي بوي يو بوي. شحال هذه؟ 3599 وكل شهر 65 67. لا تكوبيلي هذه المرة راني ما نعاودش، زعما درت ال live ساعة. هذو ال blanket الفريش كل وحده وال prix تاعها. هذو اللي يروحوا يكومبيو. هذا فريش. شحال دير هذه؟ 59 دولار. هادو للغاز للفورنو. اللي عنده jardin ولا تيراس ولا يفرش هذا لولادو. هادو قاعدين jetables aluminium يطيبوا برا ولا. شحال فيها من pièce؟ 12 11 12 طبسي. تاش هادي دريس؟ وقيلا هادي اللي يفدوا بها الفحم. ايه اللي خلطوا بها الفحم. I think so. هادي شريتها تشفاك ما تصديت من الغسيل. هذه غير تاع camping تاع برا، بصح ثقيلة بن عمي. ايه ما شريتش الكنينين معاها، غير توسات لي شوية لوحتها. البرايس اللي تحكوا بهم الغاز المقالي. هذه شابه هاي ليك. هذه هايلة. 299 بدراهمنا في الجزائر 3 ملايين. يلا نشري مقلة ب3 ملايين، نصدرها ولا نلبسها تصديره؟ بصح حاجة classe. الله الله، هذه القدرة قدره ثقيلة ما قدرتش نرفدها، نصور برك. هاي لك هذه المقله، هذيك قدره وهذه مقلة. شحال؟ 99 دولار بدراهمنا مليون. الله يسمح، الله يسمح، اقعدي في بلاصتك. هذه شحال؟ وين يجينا؟ قال لك هذه اللي قالت لي ال solde دايرين 70%، 50 دولار. لا لا، بصح هذه تاع الشوا، الله يبارك، ديكور وحاجه مليحه. ان شاء الله ما يروح ليش غير live. ايه، هذه الحديدة تشعلوا الفحم من تحت وتحطوها هي من الفوق، تحطي عليها مقلة، تحطي عليها سنيوه، تحطي. شحال دير؟ 54 دولار، ما عليهاش. هذا الكراسة اللي حاشا كي la poubelle، ديروا فيها ال sachet وتلموا زبلكم وراكم. شنو يا خويا حاليا فمك؟ هذه اللي تربطيها للكلب تاعك زعما باش كي يسمعها هذا ال bear. ايه، ال bear تعرفوا بلي راه قريب ليكم. هذه البلاصة presque يبيعوا فيها السلاح و diamant والصوالح تاع الجبال. هذا القرع تاع الماء 27 دولار، بدراهمنا قريب 300 الف. مليحة مليحه. هادو ما تاع صحاب دعاوي الشر، يلا يرفدوها معاه. 29 دولار، ما كان غير 29، جاية تقول لهم دايرين 70 off. هذه يا اخيتي البيدون تاع الماء كيما هذا اللي قلناه، والله يبيعوهم في الكسر. تسخنيه فوق الغاز ولا تحطيه ديما فوق ال poêle، معمر بالماء محطوط فوق ال poêle. هذا بقريتش لا غالب، عييت مع ال live ما حبش يرجع لي. هذيك شغل الغاز الصغير، هذه اللي تحطي فيها قرعه الغاز صغيره، هاي قرعه الغاز وهذا الفم تاع الغاز. انا في الحقيقة شاريه واحدة نفعتني بزاف. هذا ثاني فورنو تاع البرا، ها هو وين، وتحطي له القرعة على جهه، ها هو ال tuyau تاعو تركبيه وتحطي القرعة على جهه. شحال؟ 74 دولار، معليش ندير اللي نطيبو بيهم احنا في التيل. مش كان عندنا واحد هاك. زين ما عنده ما خصو. هادو ساكدوات، les sacs à dos 89، 129، 149. حنوني راح نشري gourmette ولا؟ يلا ان شاء الله هذه المرة ما يروح ليش. المهم هذايا يطبق هكايا، غنطبق هذا بدون اوريك bucket، تحبيه مفتوح تحبيه مسكر بدون. يلا هاجي هنايا، كاين الكبير كاين الصغير كاين ال moyen كاين البسينه. عندك يا سيدي هذه ال filet حوليك تحطيه لك اش ناموس يقرصك. عندك هذه في الحقيقة ما نعرفش، معليش تكوبي لي الفيديو، احنا غير باش نضحكوا. هذا ما عرفتش واش اسمه، نقولوا له الكبوط، كبوط عندي ما سمعتهاش، ويلي ويلي. المهم هذه يا خاوتي كي شغل كله ديري وحده تحطيها على الفحم وتشعليه، يشعل لك الفحم تاعك بلا ما تضلي تنسفي وتنفخي. ايوا هذا الشاقور، يلا زيد من 30 دولار. رجع لبلاصتك طيب، الله يسمح. هذه ديري فيها البيض. ايوا زعما كل خير، الله يبارك الله يبارك. هادو كاع les produits تاع الناموس. هذه كي ضويه ترفديها شاعله ودوري بها، نشوفوها لا تشعل الا فيها les piles ما نعرف، معليش. المهم القنديل، ها هو القنديل، كيسان القرع تاع الماء. 29 دولار الواحد. يلا تقول gourmet. معليش معليش، هذه مليحة للزربيه. انا شاريه واحدة نقي بها ال tapis بلا ما نضل ندير في l'aspirateur، ال vacuum، نرفد بهذه. هذوك les glacières. القرع تاع الماء، البرايس، كيسان هادو jour canette، هي كاس بصح jour canette. تنحي لها هذه كاع تحليها وقعدي في بلاصتك. هادو كيسان يعجبوني، عندي منهم في الدار بصح شريتهم انا bon prix، ماشي بهذه 24 دولار. والله ما يتبعني. ارجع لبلاصتك. القرع تاع الماء هادو تاع الولاد الصغار، شوفي شحال شاب. هذه تاني شابة شابة كيما هكا. ولادكم تبعثوهم من l'école، نبعثوهم بالقرعة هذه تاع الماء. الا درتي الماء سخون يبقى سخون، الا درتيه بارد يبقى بارد. شنو ولاد الحمار؟ Sorry، قلت ولاد الحمار. ولاد الحرام يخدموا. الصنارة تاعك شيتها منا اللي تصيد به؟ عنها جبت qualité مليحة. سميتي كريمة، الدنيا هانية. كاع عيط لي عبد القادر كاع لا حبيت، المهم عندي اسم. هام لي هذو لا ويتشارجيو بالغاز. شوف تشعلي طفين، نحيينهم من لهنايا باش الناس كاع تخزر وتروح، غير انا ملي نشوفها نلوح عليها يدي، الله غالب. يلا جبت قلبي انا مع هذا ال live ما حبش يمشي، نديرو فيديو خلاص غير باش تشوفوا. هادو les lampes، هذا الموس مع اللامبا يتباعوا، وهادو ما اللي ديريهم فوق راسك كي تكون الظلمة ولا تكوني تمشي. هايليك تحطيها فوق راسك، ضوها باين قاصح. يا والو والو كلشي شوفي بعد، الا انا قاعدة نخلق بيدي ما نصبرش، الله غالب. هذه قليل اللي يعرف اش اسمها، اسمها الجنونه. والله كيما نقول لكم السنة اللي قدرت نحل شد انا لشعيله الضوء ويلي. ما حبتش، لازم زوج يدين بركة، بيد وحده نشارك. ال glacière 229 عليها حنون. هذو الكراسة شريتهم العام اللي فات، ما نعرف دوكا شحال راهم يديروا. هذو ثاني حاجة مليحة تنفع في الدار، حاجة شابه. كرسي عادي. نروحوا للبوط. حتى البوطور هذو يلبسوهم اللي يصيدوا بزاف. شحال يدير؟ ويلي على 99 دولار، تقول عليه هذا بمليون. يلا نزيدكم التالية، ها بمليون. ويلي على بوط بمليون. هذه جهة البلايغ ولا لي تلاكيت صندال شابة شابة. شحال؟ 24 شابة بصح. زعما وين نروح وين نشوف وين راني تالفة تالفة. هذا تاع الولاد صغار، كرسي اللي عندها bébé ليك. يلا شوف هي على ديك التلاقيت كي دايرة، حاجة صحيحه. ليك شحال دير؟ ما دايرينش لهنا ال price. ما دايرينش ال price. OK، من 1856 هما يخدموا فيه، باينة بلي غالية. هذا تاع البحر، لهنا بزاف تشوفوهم في البحر لابسينهم، يلبسوهم سواء يمشوا بيهم ولا يعوموا بيهم ولا. هذه ثاني يلبسوهم بزاف في البحر. حنا كلشي ماشي على الشط ورجليه مشمرين. خيتي الراجل ما نعاود كاع وين راح. les bottes تاع الشتا، الله الله، شابين شابين. ال biseau هذا اسمه ال biseau، هذاك كبير. وهذا تاع الصح ماشي artificiel، ماشي مخدومين، تاع الصح ومحنطينهم. الحفيظ على عينه، سبحان الله. الريحة تاع اللحم شحال دير؟ 149 مليون و500. ابن عمي من بعد من جهتك انت. هذه اللي ديري الماكلة في الساشيه ومن بعد تجي لها تلصقيها ولا هكا، المهم باش ما يدخلهاش الهواء. هذه الماشينه 299، 3 ملايين. غندير انا في sachet normal ونعقد بلا ما التوابل كاع واش حبيتي. هذا علاش شفتو store هذيك اللي شفتوه الفيديو اللي شفتوه تاع هذاك ال biseau. ها خيمات. هذا الغاز تاع برا 699، 699 بدراهمنا شي 7 ملايين. اللي بات برا ها هي الخيمة، ها هي هذه الباربيكيو، حاجة شابه 289، ما عليهاش ثمن شباب. وهذو يتنحاو يتغسلوا. ايه هاوليك الغاز ليك يوري لك كلش، حاجة شابه. هذا الكرسي تاع المراض مساكن يستعملوه في التواليت، 99 دولار. What's the name of? Biseau؟ شو اسمه؟ Biseau. Bison. Bison. Bison هي ال biseau. بحال بايدن. عجبتني ديك الشويه لهيك، ثمنها معقول 289. شريتيها ب 10 دولار. وما شفتهاش، راك حاطها في الكراج، راك حاطها في الطوموبيل، من بعد نشوفها. ما راطيش. الغاز الله الله بالقرعة 59 دولار. هذا يليق لي نطبل عليه، نطيب عليه المسمن. 59 دولار ما عليهش هذا، والله لا زين. حتى هذا زين، هذا يليق لي باش نطبل. قلت لك نطبل عليه، واش دعوتي انا مع التطبيل؟ نطيب عليه المسمن. لا واخا. واش بغيتي نقول لك؟ Yes والله لا كيما اللي نقول لك، كي نروح لهيك نشري واحد. هذا نطيب عليه المطلوع في الطاجين. Parce que العافية تاعو شاعله. حنا العافية عندنا هي الامان، وانتم العافية هي النار. خاصني واحد كيما هاك، كل ما نجي نقول نطيب عليه نقول نطبل عليه. هذه شوايه، هذه surtout صحاب les restaurants يخدموا بها، 269 دولار، ما عليهاش، ثمن معقول. اصحاب العريس. Sécurité فيها كلش. هذه اللي تقلي فيها، يقولوا فيها، يقولوا لها تركي. هذاك Thanksgiving، من بعد ندير لكم عليه فيديو. يحشوا فيه الدنده الداخل، يقلوه وتهبطي الزيت كي يكون سخون، استني على ما يبرد. هذه مليحة في العراس، والله لا ترحم. How much؟ 800. شحال لقينا في Home Depot؟ شارجيك انت وولدك. تشارجيني انا وليدي، ويلي الله يسمح. كاع لا كليت الشوا، الله يسمح. هذه شحال؟ 799. بصح حاجة شابه، شوف كي دايرة. منين تتحل دي الحية؟ اروح عاوني، راني قليله صحة. ويلي ويلي ويلي، وثقيله يا ام خوتي. اياه هنا تسكريها، تخلي الدخان داخل، تحلي باش يخرج الدخان، تعطيك ال température شحال. على جال هذه برك شحال؟ 8 ملايين. انا هنا تهبطي هذاك الزيت ولا شنو؟ خاصها تتحلي، تسكري وتحلي. وحنوني بصح كوشة، غادوني مساكن والله. ال price مش كيما Home Depot، شوية ناقصين شوية. Home Depot فيهم شوية غاليين، 400. هذه في Home Depot 900 دولار. الصنارات صحاب السيادة. هذه ندير نهار ويا ربي لا كملت. شوف النظام، يعني كي تكون تشوي يهبط الزيت. شوف دريس دايرين حتى هذوما العفاسي باش كلشي يبقى نقي. هذه تاع شارلوت، هذه تاع الفحم ماشي électrique. هاي على 800، 800. ويلي على شوية بلوتوث. خلاص كي داروا شوية بلوتوث ما بقات عيشه في ذي البلاد، الهربه. هذه ب10 ملايين. يعني هذه بالبلوتوث، هامنيك من هيك كلشي يشعل بالبلوتوث. وبزاف ناري بزاف. الصنارات و les accessoires تاعهم. Best day ever. تصيدي كويسك في يدك، تاع قهوة، تاع شوكولا سخونة، تاع هادو كاع الصوالح تاع الصناره، les accessoires. راني مكبرتها. حتى النظام كيفاش دايرين يا خالتي. Combinaison تاع السيادة تلبسو كي تكون تصيد. تلمي بيها راسك، تلمي بيها شعرك. انا غير فولاره تكفيني، فولاره والعصابه بزاف عليا. علاه نشريك ب 14 دولار؟ مانع على حاله، الله يسمح كاع. كي دايرة، شوف قبضه تاع يدها، الله يبارك، عندي ما نقول. ما شاء الله ما شاء الله. فيشين يعني كل حاجة واسمها. صيدي ارواحي الفيشين. السلاح شوتين ولا شو يقولون، هاملك الشبابك تاع السيادة. صيدي كاش طومبه كاش فار كاش حيه هكا تدخل للدار ولا تحكمي. لو ما نهضرش هكا راني غير نزيد فيها. هاي ليك، ما نعرف لا تصلح للقرلو ولا ما تصلحش، معليش تصلح للفار. الساك دوت واعرين شادين بزاف. اش داك الشيء، هادو الصنادق اللي يديروا فيهم الدوزان تاع السيادة، انا دايرتهم من البرا والخيط. نقول لكم واش دايرة، انا غير ما وريتلكمش دوزاني وماشينتي تاع الخياطة. لهنايا القفالي، لهنا الليباري، لا الليباري في الصغيرة المقص. المهم كي نروح للدار نوريكم هادو بلاستيكات. انا في الحقيقة لما فيهم دوزان هامليك كاع انواع واشكال كيما هكا. نفتح غير هذه تاع الخياطة، نفتح غير الباطه كلش مستف فيها، تصلح حتى الخياطة دريس دايرة فيها دوزاني تاع الخياطة. هادو البلاستيكات شريتهم من والمارت. يعني قلت لك كلشي يعقب ويشوف، الا انا لازم نحشي يدي. بصح شوفوا كي دايرين دوزان السيادة. شنو نقول لكم، الله يبارك وخلاص. زيدي هادو اللي قوات يفدوا بيهم يحطوا بيهم، حقيقة نلبسوهم حنايا كي نكونوا نرحلوه باش ما نجرحوش يدينا. ومن بعد نوري لكم الرحلة كيفاش نلموا الدوزان في الكراطن، كيفاش ماشي غير ارواح ورحل. شبيكه صغيرة يلا تصلح للناموس. اييه كبيرة على الناموس. هذه بلاصة كاع واحدة اخرى من هيك. الله الله سبحان الله. هادو الجيليات اللي يقول الصيادين تاع الصياده تاع المكحله وتاع هذه بزوج. هادو ال GPS يديروهم في الكراس باش ما يتوضروش. هاك ديري لا دريسه وتمشي وعليك امان ربي لا تضيعي. نوريكم الجهة اللي من هيك. عندك غير يطول فيا كاش واحد يقول لي نحي عليا الكاميرا. ها في ال boat، في البابور، في الطوموبيل، في المهم ما تتوضريش، كاين GPS. ها كل وحده والثمن تاعها. هاي ليك. سبحان الله كما يقولوا لها البوصلة. المهم ما تتوضريش. هيك الداخل قاعدين تاع البابورات وجيليات باش ما تغرقيش، وفيها خدمة باش نبقى ندور لهيك بلاش. الله يسمح. la bouée شحال دير؟ 239. هاي على 2.5 ملايين. الحاجة أنا هاربة منك كنت متبعني ولا الله ينعلك يا بليس. يا الله أرواحي منها. هذه اللي تعلقي فيها الصنارات. قلت لك الحاجة نتا واعر. هذو ال lac هذاك اللي نروح نقعد فيه عندهم، هذو اللي يحبوا الهواية تاع. نسيت واش اسمها والله. المهم يبدا يجذب هكا بديك العفسة في وسط الواد. هذه كنصغرها باش تشوفوها. هايلك انا قلت لك الواحد كي ما يلقاش صحابو ناسو بزاف ويطول يولي عقون، ما يعرفش même pas يركب كلمة على بعضها. يقول لهم short boat ولا رناكاس ولا حاجة كيما هاك. يلا هركبي ورفدي مطارق وطيري. هذه اللي ثاني تاع الامواج يركبوا في الموجه. هايديك ومن بعد الرجلين بزاف اصاحبي، هكا انا نتعوق قبل ما نطلع فوق الموجه. هذوما اللي يجذبوا بهم. حضرتنا زينة لبسها يا خالتي، كل واحد يهضر كيما يحب، كل واحد يتصرف كيما يحب. هذا شحال؟ 1099 دولار و99 سنت، نقولوا 1100 دولار، هي 11 مليون. 11 مليون، 11 مليون ندير فيها كاختي. الله الله بال gourmette. ال tiger هيك نروح نشوفو ال tiger و les animaux تاع الصح، ماشي هادو les pantalons يعجبوني هادو، ما soit ترجعيه short soit تخليه سروال تاع les poches، شابين شابين يعجبوني. فيه ال bleu، فيه البيج، فيه ال vert. ايه هامليك منها سروال منها شورت. استني من بعد الكاميرا باش يبان. ايه منها سروال منها شورت، حاجة شابه. dommage والله عرفت هذه البلاصة ما تحكمليش la connexion مليح، بصح معليش نوريكم ستورات. كاش واحد مترفه يدير حاجة ينفع بها روحه دراهمو يرجعوا له ويتنفع بها الشعب. حنا عندنا العقلية، عندنا الدراهم خبي وكنز، بصح كي دير حاجة كيما هذه راك تجيب بها اللويز. الله يبارك. تريكوات كاع انواع تاع التريكوات تاع الشتاء و good price كيما يقولوا، ثمن مليح. هادو يلبسوهم صحاب الماطر بزاف اللي يحكموا الطريق. نصغر باش تشوف. هذه في الموضوع شابين شابين، ما قاش الواحد ما عليهمش. السراول هذوما ثاني حاجة classe. ديك السروال كي داير ب les poches. كلش ما شاء الله، كلش ما شاء الله. هادو الحيوانات تاع الصح، ماشي ديك الغزالة تخزر فيها مسكينه تقول راكي مانتان. كلشي تاع الصح، سبحان الله. الله يبارك، هذا تاع الصح ما شاء الله، تغيظوا والله. الله يرحمكم. نوريكم حاجة ناري، هذا لا طل فيا ناري، انا نجري هو يجري. اللي لابس قندوره غير ما يشقاش يمشي للجبال. ناري لا طل فيا داك جديد. هذا يبان زوين وظريف لحكمك، بصح انت اللي راك جيت في القنت. الله يستر العقايب. شوف l'aquarium كي دايرة. واو سبحان الله. تمنيتكم ان شاء الله تمشوا معايا طول live. سبحان الله، حتى الحوته دايرين العقل وحده والبرغوش وحده. ديك نحكمك ناكلك. انا نخرج عيني فيا. هذا غير حانوت جاية تشري في هذا العجب. شوف سبحان الله. نسقسيكم كاش ما شفتوا ولاد صغار يطيروا ولا يجروا، كاش ما سمعتوا ماتهم يضبحوا. خادمين بلادهم. انا نقول بزاف كاع، بزاف بزاف. الله غالب. كان عندنا غير 10 من الناس كيما اللي خادمين بلادكم عندنا، كان حنا ثاني كيحرقوا عندنا. المهم ما تشوفوش ماريكاني ولا الماني ولا فرنسي حارق، تشوفوا غير الجزيري حكم البوطي. شفت البارح في الفيسبوك السيد دي مرت ولادو حارق بيهم، عم بالك يحرق يلقى الخير. الله يلحقهم على خير وبخير برك. شوفوا داك الفلسفة، راني قلت لكم القبيح منا. شوفوا déjà في وجهها باينة. من عمي كيفاش تحزر وعلى خزرة عندها. وشوفي هذه مسكينة البراءة حالة فمها كذبة. كريسي كيما هذا الله يبارك، شوفوا شحال شباب اللي عنده jardin ما في الدار يتحط في الكوزينة، والله لا كرسي شباب welcome. ولا اللي عنده الدخلة تاع الدار couloir طويل يحطو كي يجي الضيف، ماشي ضيف plutôt الناس اللي يجوا على الخفيف بلا ما يدخلوا. هاوليك شوف كريسي كي داير بزوج لوحات. الثعلب سبحان الله، الحجلة هي معليش معليش، شي نهار الجزائر دير كيما نتوما ولا تفوتكم، عقلوا على هدرتي، غادي نفوتوكم. هادو ماشي غير تاع الصياده، يلبسهم حتى الماصو لا حب، راهم ينفعوا من الشتاء، من الثلج، من البرد، من كلش. كلش كل خير. وصبروا علينا 500 سنة برك، صبروا غير 500 سنة غادي نلحقوكم. شحال هادي؟ ما دايرينش السومه، لا لا دايرين 1856. So look at this. كاش ما يدوروا معاك انت اللي راك واقف تماك ولا والو، ولا غير تتفرج؟ ايه راني معاك. كاش ما يدوروا ولا والو؟ والو الله يسمح، نخدم الوجه ربي. هذه 299 دولار، بالدراهمنا 3 ملايين. 299 دولار، واش ندير بيك؟ نصيد بيك السبع ولا ايه؟ زعما اللي عنده jardin يدير هادوما ال ducks البطاط في البحيرة اللي عنده، وانا عندي بركان ولادي اولا يعوموا فيها ويتبجقوا فيها. يلا ها هم وين زعما تحطوهم في الماء. وبزاف على بطه ب 299، 3 ملايين بدراهمنا. الله يسلمك. لهنايا وقيلا c'est interdit باش نصور، بصح معليش نصور. ايه وقيلا جيت السلاح قال لك، وقيله جيت السلاح قال لك لا، ما فهمتوش مليح، بصح قال لك العبها بهلول تشبع كسول. يلا ندير روحي جايحه، ولا قال لي رجعي نرجع. I don't know. ما فهمتش كاع واش راك تهضر. ايه هذاك السلاح الهيك بصح وقيلا ممنوع. نوريكم غير عاطفة من بعيد parce que لا يجوز. كون حنا يضبح عليك من بعيد، هضر معايا غير بالعقل، كاش ما سمعتوها غير بالاشارات. ها من الكحل تاع السيادة. ايه كانوا قبل كانوا يوروا، دوكا عادوا ما يقبلوش. حقهم يا خويا حقهم، الله يسمح. ايه هادو تاع السيادة، وهادو اللي يديروا فيهم الكابوس ويديروا فيهم راكم تسمعوا فيه كيفاش هي طرك طرك. ها هما ايه دار معايا بالظرافه من بعيد، لا حس لا نس. كثر خيره يرحم والديه، زعما خلاني صورت ما فيها باس. هذه اللي يحطوا فيهم الرصاص، يحطوا فيهم قلت لكم ايه كانوا يخلوا، دوكا ما عادوش. السلاح فيه نوامر، ما يعني كوبيت الفيديو عاودت رجعت. قال لك زعما تصوري من بعيد بصح باش تقربي وتحكمي ال numéro ما لا يجوز. هادو اللي ركبوا فيهم الكاميرا. سنة 1961 قديمة، 1961. فيها بركة، فيها بركة. هاي اللي مكتوبة هيك parce que ما يبيعولكش حتى يتأكدوا من المعلومات تاعك. هادو اللي يتعلموا فيها، هذيك اللي قلي وليد اختي يا حنوني. ايه هذيك اللي قلي وليد اختي يدير هذيك ال tire-laine ولا شي يقولوا القناص. الله يبارك، الله يبارك. يا يقعد ايه كاملة ومكمله. 179 لاباس. ها راهم وين هادوك كاع تاع التقناص وتاع وصلنا الدين على السباحة. احنا ما نعوموش، قليل فينا العوام، هما كاع يعوم. Hi I'm here. وصلنا دينا على الرماية، احنا ما نرموش، هما كلش هايديك كلش اللي هنا يقنص مرا وراجل. وصلنا على العواد، حنا العواد كي نشوفوا عود déjà نتخلعوا. لهنا كلشي عندنا واحد بلايص بزاف، بلايص تاع العواد. يعني اللي وصلنا عليه الدين تاعنا حنا ما درناهش بصح هما دايرين. شعرها عجبني، شعرها ماشي هي شعرها يعني. هاليك matériel والتوزان. ويلي مالك مشنف اخويا، ياك غير الخير. شوف وشنو هي بصح ما يبيعولكش حتى يتاكدوا منك باللي تاع الصياده يبيعوا، بصح السلاح ما يبيعولكش حتى يتاكدوا باللي ما عندكش سوابق ولا ليك. نزيدو نجو ناري على واحد راه هذاك الليل. For what? For what? For me? Hunting. For me? Hunting for treasure. Can I have a video picture there or not? I can't? No? خزنة اللي عنده الدراهم فين يخبي، هذه غير من بعيد ما نقدروش Let's go. Let's go. هذه مليحة تتعلق في الدار بصح هذه بالكابوس ماشي بالفليشة. كنت حمزة تاع الماء ماشي تاع الماء هادو. لا في مناسبة الميكا هاكا يواسو. انا رجيت لقيت كاع حيوط متقوبين. ويلي ما تقوليش هو فقدهم. الصغر وما يدير. هذه هذه مليحة هذه مليحة. أنا حكمت واحد والله ما يفلتها. شحال دير؟ 3 ملايين، 3,200,000. يا هذا ماشي تاع الماء، هذا قال لك فيه ديك العفسة اللي كي تضربي واحد تقرصيه. ايه ها هما كلبيات. بصح هذا لا، هذا feet أكثر من 1000 feet، 1000 feet. قناص يحكمك يحكمك. راني قلت لكم صبروا علينا غير 500 سنة نلحقوكم. Horses العواد، horses هي غير راس برك. ناري معذبة راسك وديريتي في المونشا غالي. يلا good job. Dommage dommage راح لي ال live. ال live هو احسن حاجة، هذه ديريها عند الباب ولا في البالكون، كل ما يضرب الريح تسمع قرقرق. تالية تالية خلاص حصوني مليح. اوه تاع الزواوش هذه هايلة تاع الزواوش. Okay I'm coming. والله لا حاجة شابه هذه. انا فهمت ما حبيتش تحلي ويد واحدة نبع نشابك الله يسمح. هادو الشمع، هادو الشمع، هذه تخلص الشمعة تستعمليه هذا الفخار بلا ما تلوحيه. شحال الشمعة؟ 20 دولار بدراهمنا 200,000 والله. Check out وين تخلص. حوايج ولاد صغار. Les porte-monnaie كل واحد الثمن تاعو. Voilà. التالية منها ونخرج parce que راني نشوف فيها نهار وما يكفينيش. هذو نويضرات تاع الشمس بصح غاليين غاليين. حتى ال bébé، حتى ال bébé عنده يعني كلش لابس. طيب هذه تلبس مولا عام، وين عام 6 شهور، المهم كاع les tailles. النويضرات تاع الشوفان زعما بلا ما ديري الخيط ويطيحوا لك وكاع يتينا تعلقيهم في رقبتك بال numéro برك. Plus de plus 50 152 كاين 1 بالنوامر برك. ال numéro تلقي النواظر اللي تحوسي عليه. ايش داك الشيء؟ هذا ال GPS اللي باش ما تطوليش. OK، make sense. Okay, let's go other side. سويعات 19 دولار، ما عليهمش. داو بزاف تاع الولاد صغار، حتى الكوفرطات تاع الجبال كاينين وراه هم لي كاين. شوفوا هما الديكور بالشكاره تاع الرخيش، حنا كلش normal. هادو تشوفوا واش يديروا بهم ديكورات تاع جب بالشكاير تاع الرخيش. des couvertures 149، ويلي 79، 50، كل وحده وال prix تاعها. Let's go. هذيك الموطوات نروح تجيها من هيك باش تبان. اوه تيكوت شابين، كي جيت خارجه شفتهم شابين شابين وحنان. بسكيطات 5 دولار. هذوك انواع كبيرة 1700، يعني تشريها كل شهر 256 دولار، هي 2.5 مليون. Easy Pay. ايه ولا بي خلصتيها كاش 1700، اللي بدراهمنا 17 مليون. انا حقيقة هذيك نكسبها نسوقها في البلاد، هما دايرينهم غير زعما تروحي للجبال ولا. كل وحده وال prix تاعها. نجي نشوف منها حاشاك دايرين toilette. Bon هذه 3599، يعني في الشهر تعطيهم 67 دولار، هي 670، هذه 65 دولار تعطيهم 650 كل شهر. المهم الله يرحم والديكم، شكرا، الله يعاونكم. هادو هما الناس اللي مساكن ما يقدروش يمشوا يصوبوا بها. كملنا الخرجة تاعنا، يلا. Thank you. You're welcome. You're welcome. They come in. Okay. Yeah. You're welcome. You're welcome. راه السبع تاعي وين باركينا نسيت. هذه شحال؟ 17000 دولار، يعني 17 مليون. قول لي 18 مليون في الشهر تعطيهم 3,500,000، 323، شحال؟ 3,205,000 ولا حاجة كيما هاك. يا فيديوهات ما حبوش يمشوا لي، يعني سما كي خرجت من ال store باش بان. هذه 1700 تمدي لهم في الشهر، قلنا 323، قولي هذيك 3 ملايين وحاجه. هذه انا عندي سوقها في وسط البلاد، ما نديرهاش للجبال. يا boats، يلا.